اهلا بيكم ابطالي الحلوين. لسه مكملين مع بعض احنا في الدايجرافز. بالراحه كده، مين اتقابل النهارده؟ عندي اللتر كي واللتر ان، الاثنين اتقابلوا النهارده وعملوا لي ساوند لايك ساوند sound. ازاي نقدر نعتبر ان letter K كده كأنه ما اتكلمش؟ اوكي، فهو الساوند اللي بيعمله letter N. طيب انا بعمل ايه؟ لساني بيكون في الالفيولار ريج، المنطقه المشرشره اللي فوق، فبقول ايه؟ اوكي، let's start يا ابطالي. اول حاجه letter K هنعتبره كأنه مش موجود. not need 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 knee. Okay. Knife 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 night night. واخد بالك من الليترز اللي انا نطقتها؟ انا ما نطقتش غير الان والاي والتي، ما نطقتش الكي ولا الجي اتش لانهم سايلنت ليترز. اوكي، او بمعنى اكتر، يعني بمعنى اوضح، ان الاي والجي والاتش الثلاثه الصوت بتاعهم اي، فاحنا بنقول ايه؟ night. اوكي، the last word knock. يبقى ابطالي الحلوين، يبقى احنا اتفقنا ان letter K و letter N make the sound لساني في الالفيولار ريج. اتفقنا؟ يلا بينا نقراهم بس اسرع شويه. ركز على الساوند. not need knee knife night knock. يبقى أبطالي الحلوين letter K و letter N make the sound sound.